السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله نعدلو الاشتقاق. غنعدلو شي امثلة بخصوص الاشتقاق، نشتقو شي دالات ونديكم شي قواعد بساطين. كنتمنى الفيديو يعجبكم وعملوا جيم الفيديو باش يوصلكم دائما اخر الجديد ديالي. المهم، عندنا سيدي واحد الدالة، نعطيو عندنا واحد الدالة هنا، دالة اف دو اكس كتساوي الجذر ديال اكس زائد واحد ناقص اكس او كاري. عندنا هادي الدالة، بغينا نقلبو على الاشتقاق ديال الدالة هادي. اف بخيم ايكال تساوي، بغينا نشتقو ما بداخل الجذر. دابا هنا احسن حاجة باش ما دوخكمش الاشتقاق ديال الجذر. الاشتقاق ديال الجذر هو كالتالي. اذا قلنا انسب طريقة باش نحلو مشكلة هاد الجذر هو هاد الجذر هذا يتحول الى شكل عدد كسري على شكل واحد على جوج. اكس زائد واحد كلشي على بويسونس اندومي واحد على جوج. هادي اكس او كاري كتبقى اكس او كاري. دابا شنو الاشتقاق مثلا ديال ا اس ان؟ الاشتقاق ديال ا اس ان هو ان، هذا ان كنهبطوه في الاشتقاق ديال ياك، في ان ناقص واحد. داكشي اللي غنطبقو هنا في هادي، وعاد نمشيو لهادي. دابا عندنا جوج بيهم اس اثنان، اس اثنان اس واحد على جوج. اذا غنشتقو، غنهبطو الاس واحد على جوج. الاشتقاق ديال هادشي كامل اللي هنايا الاشتقاق ديال واحد زيرو اكس واحد ياك. اذا في هذا ناقص واحد اكس زائد واحد كلشي اس واحد على جوج ناقص واحد. هنا زائد واحد على جوج ناقص واحد. هنا سدان وحدهم مقام هنايا. اذا نكملو، قلنا خصنا وحدهم مقام هنا. قلنا هاد ان هذا هو ان ناقص واحد، ناقص من واحد. هيا واحد على جوج ناقص واحد. انا طلعت وحدهم مقام تولي ناقص جوج. واحد ناقص جوج، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، تساوي واحد على جوج في اكس زائد واحد كل شيء ناقص واحد على جوج. كنظن مفهوم واقيلا ياك. قلنا نعاودو، هادي مرفوعة اس ان، هذا هو ان، كنهبطو ان هنا ها هو، كنشتقو هذاك الاشتقاق ديال هادشي كامل هو واحد. الاشتقاق ديال زيرو واحد، الاشتقاق ديال اكس هو واحد. اذا هذا اكس زائد واحد عاوتاني ناقص مضروبة في اكس زائد واحد، هذا هو ان ناقص واحد. تكون ناقص واحد هنايا وحدهم مقام غطلع ناقص جوج غطلع هنا تولي ناقص جوج مع هاد الواحد تولي ناقص واحد. هاي ناقص واحد على جوج. وما ننساوش بطبيعة الحال ناقص اكس او كاري ديالنا، ناقص اكس اس اثنان ناقص اكس اس اثنان. هاي دابا شنعملو؟ دابا هاد ناقص هذا مرفوع ولكن مرفوع بإشارة سالبة. عدلو مقلوب سيدي، مقلوب واحد على جوج احتفظوا بها في. متنساوش هادي باقي معملش اشتقاق د اكس او اس اثنان. دابا كنشتقو غير الجذر ديال اكس زائد واحد. شقد هادشي قلنا عاد تقلب هو المقلوب اكس تولي اكس زائد واحد على بويسونس اندومي. هايدا ناقص نشتقو هادي اكس او كاري شقد اللي هو جوج اكس معروفة، جوج اكس. اذا دابا هنايا عندنا مساحة هنايا واحد على جوج، وهاد الواحد على جوج يمكن مثلا نحولوه على شكل جذر كما حولنا هادي اكس زائد واحد على شكل جذر على شكل هذا. يمكننا مثلا نرجع لشكل جذر تساوي. اذا غنحصلو على هاد الشكل هذا واحد، ويمكن له واحد يطلع هنا ولي هادشي كامل واحد. كاين واحد هنا تولي واحد مقسوم على جوج مضروب في هاد اكس جذر اكس زائد واحد.
وهذا. نكملو هنايا مثلا، نكملو هنايا. دابا لقينا واحد على إكس زائد واحد ناقص، قلنا الاشتقاق ديال جوج إكس ديال إكس أس اثنان هي جوج إكس ناقص جوج إكس. إذن هذا هو الاشتقاق ديال هاد الدالة هادي. نقدرو مثلا نوحدو المقام دابا هنايا باش ترجع المقام واحد هو جوج جذر إكس زائد واحد. هنايا الجوج غتطلع هنايا، نطلعو هادشي كامل هنا، جذر إكس زائد واحد، وهاد الجوج لي كاين هنايا غنضربوها في هاد الجوج لي كاين هنايا تولي أربعة، ويولي المقام المشترك هو هذا وهذا. فينالمون هادي هي الاشتقاق ديال هاد الدالة اف بريم ديال هاد الدالة هو هذا. من بعد وحدنا المقام وصلنا لهاد الشكل هذا. اذا نمشيو مثلا المثال الثاني. شوفو المثال الثاني دابا. مثلا دابا عندنا هاد المثال هذا، عندك دالة على دالة. شنو هي الاشتقاق مثلا ديال دالة على دالة؟ الاشتقاق ديال دالة على دالة بريم ديالها كتساوي لنا هي في اف بريم ياك مضروبة في الجي، في هاد الجي هادي ناقص اف جي بريم على جي كاري هي هادي. إذا نطبقو هنا عندنا واحد ناقص إكس كاري إكس بريم إكس أس اثنان إكس اشتقاق مضروب إكس أس اثنان زائد واحد ناقص واحد ناقص إكس غتبقى هاد الاشتقاق ديال إكس أو كاري زائد واحد هادي بريم شقو هادي شي كامل مقسوم على إكس أس اثنان زائد واحد أس اثنان. كملو هنا. شنو الاشتقاق مثلا ديال واحد ناقص إكس؟ هي ناقص واحد، هنا ناقص واحد، هذا زيرو، ناقص واحد، ناقص واحد هاد ضرب هاد إكس أس اثنان زائد واحد تولي هي ناقص إكس أس اثنان ناقص واحد ناقص. شنو دابا واحد ناقص إكس كتبقى مكنشتقوهاش. الشقة مثلا الاشتقاق ديال واحد هو زيرو، إكس أس اثنان هي جوج إكس، جوج إكس كلشي مقسوم. دابا من بعد ما اشتقينا هذاك غنحصلو على الشكل هذا، طبعا نقادو الحساب هنا وصافي، ونحصلو في الاخر ناقص إكس أو كاري زائد جوج إكس عطاتنا هي إكس أس اثنان ناقص واحد كنحتفظو بها هي ناقص جوج إكس كنحتفظو بها فين هي. المهم هادي هي الريزولطا. اذا نكملو دابا عندي واحد المثال هنا. عندنا الدالة اش دو اكس كتساوي لنا واحد على اكس زائد سينوس دو اكس ناقص اكس أس أربعة. اذا الشقاق ديالها شحال كيساوي؟ في هاد الحالة هادي عندنا مثلا دابا عندنا عدد، عندنا الدالة كاينة لتحت، بغينا اشتقاق هادشي هذا شنو غنعمل؟ شنو هاد الحالة شنو نعدو هاد الحالة هادي؟ هاد الحالة اسيدي عندك الدالة لتحت كنعدلو ناقص هاد الدالة كتطلع من فوق نعدلو ولا كتبقى بلاصتها كونستونت ثابتة كنخرجوها هنا كنعدلو الاشتقاق ديال اف على اف او كاري اف أس اثنان ياك ناقص هتجيك عندك. المهم نرجعو للحالة ديالنا. فهاد الحالة هادي عند اكس عندنا هو اف دو اكس هو المتغير، نطلعو من فوقين نعدلو الاشتقاق ولكن نعدلو واحد المعاناة، غنعدلو الاشتقاق نرجع هو ناقص واحد على اكس. هاد اكس غنترفع اس اثنان تولي اكس اس اثنان زائد سينوس دو اكس. الاشتقاق ديال سينوس دو اكس هو كوسينوس ديال اكس. هنا كنهبطو ديك الأربعة تولي اكس أس ثلاثة هي هادي ديال الدالة اش. عندي واحد المثال هنا بسيط عاود. عندنا الدالة اف دو اكس كتساوي لنا الين ديال جوج اكس زائد اكس ناقص الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. اللي باقي ما دخلش لنا هاد الدرس هذا
ديال الالين ديال الدوال ديال الالين اكسبونونسيال. احسن ما تفرج شي، احسن ما نشوف هذا المثال هذا كاع، حيت اصلا ما يفهمش. بين دخلنا هذا الدرس هذا عاد يمكن لك تشوف هذا الفيديو هذا، تشوف عاد هذا المثال هذا وصافي. المهم مثلا دابا الشيق مثلا ديال الالين، شنو هي الشيقه ديال الالين؟ الالين اول حاجه ملي كتحط لك مثلا في الامتحان الوطني الداله ديال الالين وهاد الشيقه ديالها، كتشتق اول حاجه، كتشتق هذا الفوقاني، كتشتق هذا جوج اكس، كتشق الشيقه ديال جوج اكس هو جوج، كتقسم على هو نفسه. يعني بتعبير واحد اخر كتشتق وكتقسم على هاد اللي كلي نفسه. كنظن مفهومه. الشيقه ديال واحد، الشيقه ديال اكس هو واحد، والاشتقاق ديال ناقص اكسبونونسيال ديال جوج اكس، اشتقاق كتساوي عندنا ناقص هي كنحتفظوا بالناقص ديالنا، وعندنا بلاتي كملوا هنا. عندنا دابا سيدي اذا دابا بغينا الاشتقاق ديال ناقص اكسبونونسيال ناقص جوج اكس. دابا كان باش كتشتق الاكسبونونسيال الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال كنهبطوا هذا اللي كاين دابا هنا كامل، كنهبطوه هنا غتولي ناقص جوج اكس اشتقاق. ملي كنشتقو هاد ناقص جوج اكس، اش غادي ناقص جوج اكس يا ناقص جوج، يا ناقص جوج، ولكن مضروب في هاد الناقص اللي كاين هنا متبوعة بهاد الناقص، كتولي زائد، كتولي جوج اكسبونونسيال هاد ناقص جوج اكس كنحسابو به كتبقى هي نيس. يعني كاين شي حاجة صعيبة هنا. نعاودو، كنبغي نشتقو الاكسبونونسيال كنهبطو لهنا، كنبغي نشتقو الاكسبونونسيال ملي كنبغي نشتقو الاكسبونونسيال كنهبطو هاد الناقص هذا، كنهبطو اللي كاين المرفوع هنايا، وكنعدلو الاشتقاق ياك الفوق، كنعدلو الاشتقاق هنا كتناقص جوج اكس، كنعملو الاشتقاق كتجينا هي ناقص جوج، كضرب في هاد الناقص كيولي جوج ها هي، وهذا كيبقى هو نيت صافي. لحد الان الفيديو غيتسالى دابا. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تعادلوا الاشتراك في القناه ديالي، وتعادلوا جيم باش يعجبكم الفيديو اذا كان عجبكم الفيديو بطبيعه الحال. المهم سلامه وتهلاو في راسكم، الله يعاونكم، الله يوفقكم.